عندما لا يراك أحد، هنا تكون فرصتك الحقيقية للنمو. هنا تصنع المعجزة، وهنا تبذل الجهود التي ستدهش العالم يوما ما. هل تعرف كيف تكتشف من سينجح فعلا؟ بسؤال واحد فقط: ماذا تفعل عندما لا يراك أحد؟ ما تفعله في الخفاء هو ما سيحدد مصيرك. هل تعمل لأجل التصفيق أم تعمل لأجل الكرامة؟ هل تنتظر المديح أم تعمل من أجل فخرك بنفسك؟ لن يعرف أحد كم تعبت، لكن أنت تعرف. أنت وحدك من سيعيش إما بفخر الإنجاز أو بندم التقصير. كنت تلهو وتحتفل بينما كان يجب عليك أن تعمل، فلا تلوم إلا نفسك عندما تخسر. لو اخترت الراحة وقت التعلم والنمو، ستدفع الثمن لاحقاً. يمكنك أن تتحدث كما تشاء، لكن النتيجة هي البرهان. وقت العرض سيظهر كل شيء. لا تعمل من أجل الجوائز، اعمل من أجل نفسك. لا تسعى إلى الشهرة، اسعى إلى التطور. عش تفاصيل الرحلة وأحبها، رحلة التغيير والتوسع والتغلب على نفسك القديمة. منافسك الوحيد هو أنت، من كنت بالأمس ومن ستكون غدا. يقولون النجاح العلني يصنع في الخفاء، الميداليات تحسم في الظل، البطولات تنتزع خلف الأبواب المغلقة، عندما تعمل بينما لا أحد يشاهد. نتائج تأتي من التفاصيل الصغيرة التي لا يراها أحد. من ستكون غدا لا يتحدد بما يراه الآخرون، بل بما تفعله وأنت وحدك. لا تقارن نفسك بالآخرين، ولا تنتظر من يراقب تقدمك. عندما تحقق إنجازاً عظيماً سيشاهدك الجميع، لكن حتى يحين ذلك اخفض رأسك وابدأ بالعمل. اعمل لأنك تحب التطوير. قاتل نفسك القديمة، دعها تموت بظلام الأمس، لأن اليوم يولد منك شخص جديد. هذا أنت الجديد لا يحتاج إذناً من أحد. هذا أنت الجديد لا يريد سوى النمو، نمو داخلي وتطور حقيقي. استمر ولا تتوقف. لو الكلام ده لمس فيك حاجة، شاركه وادعم الرحلة دي بلايك واشتراك، علشان نكمل مع بعض ونخلق نسخة أقوى من نفسنا كل يوم.